لحظة لحظة، هذا يقول حماني نبي مخلوط كيان ذو العينين. ابشر اليوم بسرب لكم الوصفة، خليك. حلو والله ذا العويل. الشي نجيب الكوب، احلى وصفة ممكن تجربها من كيان ذو العينين، يقول صاد ليمونة ونقطعها من النص يا حليلي، حبة ليمونة حامضة ونعصرها في الكوب، اعصر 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 اعصر. احس بسبب هذا المشروب بتورط بقضايا لاني سربت وصفة كيان ذو العينين. ومن ثم نجيب الفنتوم الاحمر فوق الليمون زي كذا، طرطش طرطش. الله، جيبوا سبرايت يا حلو يا سبرايت يا غازي، سبرايت. نحط السبرايت فوق المشروب، ونحط الثليجات مسرسع وبارد وجبار مخلوط كيان الاحمر، نحط النعناع بس، حبتين رقائق الليمون، وهذه النهاية مسرسع وبارد يا عيني. دقوني سربت الوصفة من معلومات سرية من عندي.